شخير المدن النائمة يعزف أرجوزة الليل. أما النباح كان نصيب الجدران تلك التي أنهت حضورها باهتا. هذا النهر الذي أمامي طالما دارت بيني وبينه حروبا صامتة. هو يجري وأنا أتبخر. أخيرا التقيت بها في إحدى شرفات غرناطة. كانت جميلة وهي تضاهي القمر. لم يسعفني الوقت كثيرا حينما مددت يدي كي تلتف حول خصرها في عناق مثير. مرة أخرى ديك القرية يعزف مبكرا، وتهرب آخر أحلام البجع الساكنة في أفكاري.